حمودة لك ايه رحب. هلا حمودة ورودك. لك هلا هاني، ارحب ارحب. يما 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 يما. يلا جايز كفي. تكبيس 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 جايز، التكبيس وعادة تنشر، التكبيس وعادة تنشر. انا بدي اجيب هذا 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 هذا. ايه دخيل ربك، انا بحكيك تعال راسي بالمونديال بالمانيا. يلا انا جاية، انا جاية اخذ احكام سلخ. انا ماني سامعك مزبوط بس احكام سلخ. يلا. طيب انت برا شو بدك تلعب؟ العبي. شو هاللعب برا؟ طب شو بدي استنى قبل ما نفتح جولة، قبل ما نفتح انا كيف بدي افتح؟ لك شو بدي العب وانت انت انت برا؟ شو بدي اعطيك احكام؟ بعدين بس تروح على البيت بنلعب، بس تروح على البيت بنلعب. بدي اخذ حقي من هذا. هذا كان يسلخني، هذا كان يسلخني بس برا على حظه. يلا جايز كبسوا، تكبيس تكبيس. يلا جايز تكبيس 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 تكبيس، نكبس على الشاشة. إعادة نشر. أهلين يا اس 8، اس 6 عفوا، اس 6. وين هالغيبة؟ وين هالغيبة؟ جدد اشتراكك بالقلب ال orange يا اس 6. وين الأسد اللي وعدتني فيه؟ وين الأسد؟ انت يا جمال. يلا جايز تكبيس تكبيس. هذا مو تكبيس اليوم جايز. يا ايوه انتو شو عم يصير فيكم؟ في الشغل. إيه الله يقويك ويرزقك. جدد اشتراكك بالقلب ال orange وزدت لي الاسد اللي وعدتني فيه. صار لك شهر وعدني بالاسد.